أو عالم بزح فتنا لكم التخونة جن عالم فتنا أنسي رئيس لزخانكو أي تجنقوا أي زخم أي تفرحي لأن زيابير أملاك أو عالم سكاب زلنا درس فتنا ناشجر كوزحنا نايق الدنيا زم شجرات هون فتنا إحنا كنا يقولنا يوم صاني حمنا يوم لسان حنا تفوت إيران بنور وهلا موكل ببوتاتنا بزم صاني قدمت نبرتي أبوتاسنا هون ده فتنا تاتكا نحنا نقير النجاري لكن قير نخيل النجار تليو أو تحت فتاري منتنا بتعبير كيرنا لزوم فتنا هنكافت أمنا كان حلفنا حلفنا ناتنا قديتها نكبروا علنا ماجو سلازي أنا سكاوي لهم أنتي تسفى أورد أي فلتي أو جزابيري منتلن كل المسألة بجزابير حلق حلفوا إلى إذا أمن وهالله ذات صفنير أو زهزجي زجن أنكاراتي نولا نحواتنا لكي كان سلام حافتنا مالتي وتأنكاراتات جوغاني نولا سدة حديقا نسخاب إقام أنك أديدن عدنا خيدنا خنوبوت إنا لين خيدن مرأيانا يهزبن خينا عدن حد سرحة خافتا حد خابين حد كبكرة من كيسال جنة علي تحت هيلا نتسرحنا زد سعرا مرأيانا يكون لنا زخون حواتنا وحدات يخوني بزاحات حواتنا اللو أي ماتي أو زازق زاقين اللي وعالي سلو تسفى قولت أنكتري أنكر لها بقى كل نجارات قدلتات خا أبدي لخا ولا تسقيا غير نورك أمنتي يكون ولا ما نزل نورك أمنت إذا أنكر رحتي زي أقوى الفنات أنا ما مني خاملة دا أخو قفط أمي خيل خاملة دا أك حرف يخيل خاملة خيل ما سدتي كقارة صغير كامل إخم عدك أتزغير بسدت تخنج إنكي بعدد تخنج إنكي من مفتاح زي والخوينو كم نقصي بلاك سلام تيرسها بيتسب كم كنا خاتم أنا سلام زي ورس مسكين سغازن بزلهم بوتا سلام تنتصفالني نابز حلف وسومن زجرن بوديتات سقطونا لكم كأني تسمعونا تريوتهم هارد تكون تسفلني لما أنت بحدش بودي هوني بزجرن بوديو بتعمل فري بزبالة نجر أينو كلنا أجان أنا زلنا من كان حسوا نستنتنا سئنا نزلنا ساعتنا جيزي يا سلام حفتنا تنكرنا كلنا مرأي الفنات حفتنا نسا قاس تسفى أريزة نسخن كغميت اللهم لا عيننا أنا زغرات النابوديو أنا بلتسمع عن سمعت وخالله بوتناتا لأروة النجر نشتي بدي حجرهم قريبا لهم الناس بدي بمروح لهم ولا بمروح حدش ما فيك أبسط سكرايب وتو أتنا برات حاتيك كنت الموتو أخمي فلنا ريكورد هذا وزاب بدي قبلكم إن سلام حفتنا تات انكرات حتى نستعيا أنا كسكعوا لهم أنتي كسالو لهم أنت قلت تسفى أوريت أي فلتي أو جزابير بالدعم تتأمامن جزابير أملاك بزولة ولادة أملاكنا بزولة قدسان قدس كوري وداجي بيرو كم زرد أن كل جزء خمس حلوني زمت فتنا بناتاتم حال كم تسكرو كل جزء أو جزابير أملاك كل جزءون ولون كنتو زد الفتنا تاتي حلني كوني بناتا أعمي زخونة أنا دكا معي بزح فتنا ولا تهجت أمني بناتاتم حال خالله سكاب لهم أنتي حالي فوينا صنعت كيرة زنبر زنور كسبيهم وخا عبد أخذ ولا سو خالله ناتو صنعت ريخا أتصنع كمل سلام حفتنا صنعت جوزات تررت تلفون حواتنا وفدات يخوني بزحت اللواينا ولا قا سلام نوين عن باللامبر كم سلام زلاونا كاب سدت أخلنا يدن سدت وتر سدت يدن عدنا خيدنا خنقفتنا لنا عدن كيدن لعلن تحت المنصيرن حدا سرحت خسر حدا وصيئن تسفى لقدمت تسفى እግዚአብሔርን ገይረን ንቅድና ሰቆማት ዝኸዳ ሓዋትና ወሕዳት ኣይኮናን ዘለዋ ናታተን ተስፋ ኣነ ኣኻ ተስፋ ይግበረካ ቀንድኻ ኣብ ስደት ኮይንካ ኣብ ትሕቲ ፈጣሪ ናይ ሰብ ተስፋ ናይ ሰብ ጥንካሬ የጠንክረካ እዩ أوزها زي سكين سلام حفتنا العرسة كل نجارات تهججنا تنكر لنا يحفتنا تسفى لمقرات أنفت جيرة نايز علم نايزني هيوت كل جنسي بيلا أنا سبق تسفى سئنا نسخن كخمين يهو لا حنا نعرف حزوزنا قالت بدير إخوة تكونوا مالتي أنا دمو أنتن سلام نعرسة سلام تجاي هات كرأي مرأيناتنا أياد والقوة حفتي كم زي زولت أنا ما منية أنا ما دك ما أي من بزي بالله منين كتسفي خلي هزم أو سدت يكون أو عدي يكون أو كل انتحر خامد يسألوا لك خوينو انتحر توقعنا خزر لسه خال تسفى ناس أنا تري انتحر خوينك نسخة خال اللي كده تسفى خا نقلنا سئيس خيرنا لو ما عندي بتأمل تسمعنا أنا منية أنا سدت وقريت عد خد لبل السبيل يمكن كعلى الأمور تسفى لقريت أتحفتي سلام تجاي تنكر زول قوة فهم زجرة تسفى أرز أنا خم خيدة خم جير خد صواري خير أو تسفى أب سدت خنها على لا
بكل ነገር ይጨንቅካ በቃ ሁሉ ወየ እዩ እውነት ተባዓድ ዘሎ ላብ ስደት ይውሎ ተስደት ዘለኻ ለዓዲ ይውሎ ምክንያቱ ስደት ዘለ ሰብ ካለለ ገሊኡ ስራሕ ልሳኣነ ገሊኡ ስራሕ ኮይነ ካለለ ግዴታ ወይ ስራሕ ወይ ፀበቃ ስልካ አምዙ ምሽንዮ ከም ለይ ሰብና ተንገላታኻ ፍጡር ብምዃንካ ተጸልዑ ሰዓት እዩ ዝህጽ ግዜ ማለት እዩ እና ኣነ እነትን ደሞ አንተ ተስፋ ቆሪጽ ይብለኩም በቃ ሰላም ከም ዝበለት ኣነ መን ላብ ልማልኣት ላብ እግዚአብሔር መክሓድኣት እግዚአብሔር ተስፋ ዝነበረሰ በቃ አይኖ እንዴ ተስፋ ቆሪጽ እና ክብራት ሕይወት እግዚአብሔር አምላክ እውነት ተስፋ ይንቆርጽ ከውናይ ሕጊ ይንወጽእ ብጽድቅ ይደግፈና እና ሰላም ይውናይ አይዘኽን ኣብ ዓድኽን ኽን ዘለኽን ቤተ ክርስቲያን ኽናሳንክን በቃ ኣና ጸልያና ኣብዚ ጊዜ መፍትሒኡ ጸሎት እዩ ካልእ መፍትሒ ኣይከይልን እዩና እግዚአብሔር አምላክ ለይትኮለ ፈተና አይበካ እንደ ኣና ህይወትና ዘለ ፈተና ቡና ካብ ዝኾነ መንገዲ ክምልሰና ስለዝደሊ ለኾነ ነገር ክምህረና ስለዝደሊ እምበር እሱ ኢሉ ብጥርሑ ዝፈተና ዘይ አይወረድና ኣብዚ ጊዜ ህዝቢ ትግራይ ማለት ህዝቢ እስራኤል ኮይኑ ይዝርአን ዘላን ማለት እዩ ልክዕ ከም ህዝቢ እስራኤል ተዋታትኑ ምንም መእከብ ዘይብሉ ረዳእ ዘይብሉ ከም ዘይፍጡር ዝንከላተሉ ዘሎ ጊዜ ኢለ ሓስብ ነው ከምኣነ ማለት እዩ አይኖ እርሳትን ከመም ተሓስቡ ወለሁ እንዴ ግን እግዚአብሔር አምላክ ሓንቲ መዓልቲ ከውግሕልና እዩ ከጸብቀና እዩ አይኖ ሓንቲ መዓልቲ ሰላኣት ወግሕሉ መዓልቲ ግን ከኣሙ ንሕና ናብ እግዚአብሔር ተመለስና ላው ጸሎት ተመለስና ናው ተለሚና ትናው ዕለና በእንትና ንብዓት ላብ እግዚአብሔር ተነውዕና ይና ከሰምዕና እግዚአብሔር ናይ ሰብ ንብዓት ናይ ሰብ ድኻም ናይ ሰብ ጻምእ ናይ ሰብ ድኻም ኩሉ ሰማዓ እዩ ሰብ ካሲ أسرح وعليكاس دموز كيبك እግዚአብሔር ከማታ ኮይኑ ልኹን ከል ነገር ዘይበካ ይበካ እምበር ሕልፍ ይርኻስ ስለዚ ትንደኽሞ ለና ይኹን ትንበኺለና ትናገረልና ላብ እግዚአብሔር ኩልያትና ተማህለልና ነው ተነግርናዮ ሓንቲ መዓልቲ መፍትሒ ክንረኽበልና ሰላም ከና እዩና አይኖ እነታው ስምዒት ኮይነ እያ ሰሪሕዮ ብጣዕሚ ያዕኒ ለማ ኣንቲ ተስፋ እዩ ቆሪፃ እንደይ በቃ ከመይ እምኽለኩም بزخنة أي تناجرون كفول تأخلي مستناور تناجر الله كنا اليوم عن تودي مثل تلاقي حقيقة أرموني قصة لا بخارج بس كان رحنا شيء ثلاثة لنا دنسون أتينا تقرأ بس كسر هي ملكان كيسي